الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين ومتابعي الكرام، أهلا ومرحبا بكم في لقاء متجدد. فيديو هذا اليوم سيكون أيضا عن قصص جبر الخواطر، إنها عبادة عظيمة وجميلة. معنا في فيديو النهاردة إن شاء الله قصتين أجمل من بعض. أول قصة فيها عبارة عن شاب واخد بكالوريوس تجارة، طبعا مع علة الشغل اضطر يفتح محل فول وطعمية، وده مش عيب. بيقول في يوم من الأيام قعد لغاية قرب العصر ما عملش ب10 جنيه، وجات له قرب العصر جات له واحدة ست، أم أطفال أيتام، اللي قدروا عليه ربنا عمله. حضر لها كيس، يعني كيس من الطعام، واداها اللي فيه النصيب، وخد بعضيها ومشيت. بعد الموقف ده بحوالي نص ساعة بيقول جاني المحل ناس معرفش منين، وبسم الله ما شاء الله العدد بيتزايد. وقعد كل شوية والتانية يقلي فول وطعمية ويبيع، وبسم الله ما شاء الله قدر يبيع قدرتين فول. يعني بيقول باختصار في اليوم ده أكتر يوم بعت فيه وعملت فلوس. سبحان الله رب العالمين. واحد من ضمن الناس اللي بياكلوا عنده بيقول له اديني لو سمحت شوية ملح، الله يكبر بخاطرك. فابتسم له وقال له الحمد لله، ربنا جبر بخاطري فعلا. القصة التانية قصة عظيمة أرجو الانتباه. الدكتور حسام موافي، أشهر دكتور بطنة في مصر والوطن العربي، بيقول لما كان يلتقوا معاه في برنامج أو في حفلة، كان بيحكي موقف من المواقف. فبيقول اتصل بيه عالم من علماء الدين بيحجز معاه عشان خاطر ياخد معاه حجز يروح يكشف عنده في العيادة. فكسب منه وقال له لا والله يا مولانا أنا هجيلك لغاية عندك في البيت. وفعلا راح له بعد ما كشف عليه واطمن على صحته. فبيسأله يا شيخ ايه احسن عمل اعمله عشان اتقرب به الى الله سبحانه وتعالى، وخصوصا ان انا في اواخر عمري. فقال له خمن انت يا دكتور حسام ايه افضل عمل. فقال له الصلاة. قال له لا. قال له طب الصيام. قال له لا. قال له طب العمرة. قال له لا. قال له امال ايه. فبيقول له جبر الخواطر، افضل عمل تقوم بيه هو جبر الخواطر. قال له طب ازاي يا مولانا وايه دليلك على الكلام ده. قال له في اكتر من اللي بيقول والعياذ بالله ما فيش ربنا ولا الرسول ولا قيامة ولا حساب ولا الكلام ده كله، الكلام ده كله كلام فارغ. قال له لا، ما فيش اصعب من كده. قال له ربنا سبحانه وتعالى بيقول في سورة الماعون بسم الله الرحمن الرحيم: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. يعني اللي بيكذب بالدين ده بيقول ما فيش دين ولا فيش ربنا ولا فيش رسول ولا فيش حساب ولا الكلام ده كله، بيعمل ايه؟ فذلك الذي يدعو اليتيم، يعني بيقهر اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين، ادي تاني حاجة، يعني ما بيوكلش المساكين وبيعطف عليهم. تالت حاجة فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الصلاة جت تالت حاجة، يعني أول حاجتين كانت عن جبر الخواطر. سبحان الله رب العالمين. فالشيخ أخذ بالنصيحة، وكان تاني يوم أجازته، فكان متعود في يوم الأجازة يروح يشتري الخضار واللحمة وطلبات البيت لبيته، وهو ساكن في 6 أكتوبر، وكان بيشتري طلباته من وسط البلد. وهو مروح افتكر مكالمة كان جايله من جاره بيطلب فيها ان هو يزور حماته المريضة في المستشفى عنده اللي هو بيشتغل فيها الدكتور. قال له جبر خاطر يا دكتور تروح تزور حماتي راقدة عندك في المستشفى اللي انت حضرتك بتشتغل فيها، تطمن عليها وتطمنا. وافتكر كلام الشيخ لما بيقول له
جبر الخواطر. فعلقت في دماغه وقال دي اكيد رسالة مهمة مبعوثة لي من ربنا سبحانه وتعالى، فقرر ان هو يلبي، وخد بعضه وراح المستشفى اللي بيشتغل فيها عشان خاطر يزور حماد جاره. فجأة حس بتعب في صدره، وبعدها بدقيقتين خد الدواء. اول ما جاله الالم والكلام ده كله، نده على الدكتور وقال له اديني دواء كذا. جاب له الدواء في الحال وخده. فبيقول اتضح ان انا والعياذ بالله جات لي جلطه فجائيه في الشريان التاجي. فافتكرت ان انا سبحانه يعني وعرفت بيني وبين نفسي ان دي رساله مبعوثه لي من ربنا، او ربنا بيقول لي انت سمعت نصيحة الشيخ وجبرت بخاطر جارك ورحت زرت مريضة في المستشفى. فلو الجلطة دي كانت جات لي وانا بره بعيد عن المستشفى، او طنشت طلب جاري وروحت على البيت، كنت مت في الحال. لان اقوى بني ادم تجيله جلطة في الشريان التاجي يموت بعدها ب5 دقايق طبيا، بعدها ب5 دقايق لو ما خدش الدعامة. فسبحان الله رب العالمين. شوف الدكتور، ومسألة جبر الخواطر، ربنا يجعلنا من الذين يجبرون الخواطر ويقضون مصالح وحوائج الناس. أرجو أن يكون الفيديو أعجبكم والقصتين أعجبتكم. أترككم الآن في رعاية الله وأمنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى لقاء آخر في فيديو آخر جديد إن شاء الله، إن كان في العمر بقية. أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.